السلام عليكم لي بيولوجيست، جيسبر que راكم بيان، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي بيولوجي وذ فري. الفيديو تاعنا اليوم راح نحكوا فيه على ليكسبوزي. بزاف الناس يسقسوا على ليكسبوزي كيفاش نديرو اكسبوزي. بون برومييرمون ليكسبوزي واش هو برومييرمون كشغل هو كيما البحث ماشي سوا ليكسبوزي. بون كاين بزاف دي زيكسبوزي يديروهم بريسك كيما البحث، مي ليكسبوزي تاع لا فاك غير. علاش ليكسبوزي تاع لا فاك راح يكون فيه اون ميثود، يعني ميثودولوجي، راح تتبعوا طريقه معينه. هذه الطريقه المعينه راح تدخل في الماده تاع ميثود دو ترافاي، الماده اللي راح تقراوها اللي قلت لكم فيها من قبل. هذيك الماده راح تقراو كيفاش ديروا اكسبوزي، كيفاش ديروا ميموار. علاش؟ بهذيك الماده توري لكم الطريقه الصحيحه لكتابه بحث ولا لكتابه مذكره ولا اكسترا. دونك قبل الفو تعرفوا كو ليكسبوزي سي بيو ما تخدموش بيديكم، يعني من الاحسن اللي يخدموا بيديه، ماشي معناتها مي عطيت لكم انا برامج اللي هو الوورد والباوربوينت. هما لزوج ملاح، مي جو بريفير كو الباوربوينت هو المليح للاكسبوزي. انا خدمت الاكسبوزي تاع بيولوجيا سيلولار خدمته بالباوربوينت. الباوربوينت انا حطيت لكم كيفاش تخدموه، اللي ما شافش لا فيديو يلقاها في لاشين يوتيوب تاعي، كيفاش تستعملوا تطبيق الباوربوينت. شنو الورده؟ مي جو بريفير كو باوربوينت. علاش باوربوينت اصلا يتعرض جاي سبيسيال اللي يخدموا به لي بروف في البي دي ا، اللي يخدموا فيه لي بروف لي كور اي تو. دونك سي ميو كو ديروا باوربوينت. دونك بروميير حاجه ولا بروميير دي شوز كو il faut créer un sujet, choisir un sujet ou je sais pas. Donc قريتو في la méthode, la méthodologie ou la méthode de travail que pour faire un article scientifique ou la recherche scientifique, il faut premièrement choisir le sujet. Donc il faut premièrement نخيروا الموضوع تاعنا. deuxièmement il faut poser la problématique etc. هادو صوالح ماهاش داخلين كامل في l'exposé. l'exposé شا تحقوا premièrement راح ديروا la page de garde. bon ماشي obligé, beaucoup plus يسحقوا لا باج دو غارد في الكونت روندو، ماشي في ليكسبوزي. مي تحبوا ديروها يا با دو بروبليم. بون انا ما درتهاش. بون لا درتها، استغفر الله، كيف ما درتهاش؟ باسكو لا باج دو غارد سي امبوسيبل ما ديريهاش. لا باج دو غارد تجي الاولى، واش حديروا فيها؟ راح تكتبوا باغ اكزومبل الفوقا لونيفرسيتي ولا ديبارتمون دو اس ام في، لا سونتر باغ اكزومبل سونتر يونيفرسيتير تيبازا مش لعبد الله. راح تكتبوا لا دات تاع نهار اليوم الفوقا كاع كيما تخدموا البحث عادي. من الجهه الاولى يعني من الجهه على اليمين تكتبوا ديبارتمون دو اس ام في، يعني لا فاك دو باغ اكزومبل يو اس تي اش بي ولا جو سي با. على اليسار راح تكتبوا لا دات تاع نهار اليوم. تحتها بشويه راح تكتبوا لو نون تاعكم، لو برينون، تكتبوا لو سيكسيون، لو جروب، ومن بعد تحتها راح تكتبوا لو نوم ديكسبوزي. لو نوم تاع ليكسبوزي لازم يكون اتيري، لازم يبان من البعيد. بون الا كنتو تخدموا بالباوربوينت ديروه كبروه كاع واش تقدروا، لونوه، سينون ديروه في كارو. و جو بريفير كو انا كيفاش درت ليكسبوزي تاعي تاع بيولوجيا سيلولار في هذيك لاباج دو غارد. بون هي لاباج دو غارد باردون نورمالمون هذا ما كان لو نون تاع ليكسبوزي هي نوت اوبسيرفاسيون هذيك يجي في الكونت روندو. مي تحبوا ديروها مي انا ما درتش نوت اوبسيرفاسيون، درت تحت لو تيتر تاع ليكسبوزي انا درت على لي غايبوزوم، درت تصويره تاع الغايبوزوم. خدمتها بالباوربوينت، اني علمتكم كيفاش ديروا تصويره في الباوربوينت اكسيتيرا. دونك درت التصويره تاع لو غايبوزوم. ابري لا باج دوزيام درت انتروداكسيون. بون انتروداكسيون حكيت فيها على لي غايبوزوم اي تو. درت تاني فوتو واحده اخرى. مور لانتروداكسيون لا باج 3 بديت نحكي الفونكسيون، الكومبوزيسيون شيميك، يعني حكيت على كل حاجه متعلقه بالريبوزوم. الصفحه الاخيره كي كملت كلش، بون صفحه حطيت فيها غير تصاور، ومام في لي فونكسيون درت تصويرات تاع الفونكسيون، في لا كومبوزيسيون درت تصويرات تاع لا كومبوزيسيون شيميك. دونك ديروا واش تقدروا، قد ما تكثروا قد ما مليح. ابخي في لافان كاع في لاباج التاليه اللي عليها ويخلص ليكسبوزي راح ديروا لا بيبليوغرافي. هاد لا بارتي هي لو بلوز امبورطون. لو كان ما ديروهاش كي شغل ما درتوش كامل اكسبوزي. كيما قلت لكم لو كان ما ديروهاش كي شغل كامل ما درتوش اكسبوزي. هاد لا بيبليوغرافي ولا لي ريفيرونس هي المراجع منين جبتو، باسكو على بالنا باللي باغ اكزومبل حنا ندو حاجه من جوجل ولا من سيت فيوتوراسيونس ولا سيت ويب في انترنت ولا في ان ليفر ونديروه هي ونكتبوها انتروداكسيون نكتبوها على اساس تاعنا. هذا يسموها سرقه الادبيه العلميه باردون اللي هي لو بلاجيا. راح تقراو هذا الدرس. لو بلاجيا هو الدرس الاخير في ميثود دو ترافاي، يعني الدرس الاخير شابيتر 6 التالي كاع في لافان سيمستر باردون راح تقراوه في الميثود.
هذه البلاجيا راح يحضروا لك على عقل هذه السرقه، وراح يحكوا لك العقوبه تاعها باسكو عندها عقوبه وغرامه ماليه اكسيتيرا. دونك ماشي السوجي تاعنا. دونك تما هاد لا بيبليوغرافي باه توري باللي منين جبت لي زانفورماسيون تاعك. بريميرمون انا قلت لكم باللي في لا فوتو الاولى، لا فوتو الاولى درت بون في لاباج الاولى درت اون فوتو. انا تحت ديك لا فوتو واش كتبت؟ فيغور نيميرو 1 غايبوزون. داكور. ومن بعد l'introduction درت فوتو دوزيام درت فيغور نيميرو 2 باغ اكزومبل كومبوزيسيون دو غايبوزون. ياك كملت كلش وشنو راح ندير؟ نحكم كامل واش درت من الفوتو الاولى، من الانتروداكسيون، من لي فونكسيون، من لي تيب، من الكومبوزيسيون شيميك، من الغول، من كل حاجه. نحكم الاولى لا فوتو اللي درتها فيغور نيميرو 1 نكتب بيبليوغرافي في لا في تاعي، ندير واحد فيغور نيميرو 1، ندير دو بوين دو غيومي، وندير باغ اكزومبل جبتها من السيت فيتوراسيونس نكتب http futurations point voilà. نغلق المزدوجتين تاعي باردون. نروح لا دوزيام l'introduction جبتها من لو ليفر دو بيولوجي سيلولار نكتب دو introduction دو بوين دو غيومي لو ليفر فلان بيولوجي سيلولار الكاتب شكون هو ولا دات تاع الكتاب تاع النهار الاول ولا لا دات اللي تكتب فيها الكتاب. troisième الفونكسيون جبتها من الكور تاعي من الكور نكتب كور دو بيولوجي سيلولار مدام فلانه اللي دارت لنا الكور. باغ اكزومبل لا فوتو الاخرى جبتها من سيت واحد اخر نكتب فيغور 3 ولا فيغور 2 ندير دو بوين نكتب http نكتب السيت اللي جبتها منه ولا الكتاب اللي جبتها منه حتى وين نكمل. ما كانش حاجه نحطها وما حطيتش الريفيرونس تاعها. كان اللي سرقت كان اللي درت سرقه علميه. دونك يفو با هاد الحاجه يفو اي حاجه ديروها تكتبوا منين جبتوها. دونك يفو كي تروحوا تدوا لي زانفورماسيون باغ اكزومبل راح نكتب في جوجل لي فونكسيون دو غايبوزوم لي فونكسيون دو سيتوسكولات يخرج لي السيت من الفوق. هذاك السيت نكتبو سينو ندير عليه كوبي كولي ونروح نحطو في الورقه تاعي ولا في الباوربوينت نكتب http اكسيتيرا. فهمتوا؟ هذه هي الحاجه لي بلوز امبورطون هنا. هي هذا مكان هذا واش كيفاش نديرو اكسبوزي. بالنسبه هذيك تاع في لا ميثود دو ترافاي اللي نحكوا عليه ويقول لك هكذا وهكذا، هذيك الاولى قلنا شوازيغ ان سوجي. حنا باينه ما نديروش اكسبوزي بلا ما نكونوا خيرنا السوجي تاع الاكسبوزي. دوزيامون بوزي لا بروبليماتيك هذه نزيد باش نقول لكم عليها في الانتروداكسيون. كي نكمل الانتروداكسيون نكتب باغ اكزومبل هاني هضرت على غيبوزوم في الثاني نكتب اي à la fin c'est quoi le ribosome, quelle est la fonction de le ribosome etc. نطرح اشكاليه وبعد كنبدا نخدم. هذا ما كان والو حاجه صعيبه. بالنسبه لي حاب يخدموا في باوربوينت ويامبريميه، انا كنت نخدم في باوربوينت اونجستري في لي فيشين امبريميه عند اي واحد يامبريمي لي. سينو تحبوا تدوا لي زانفورماسيون نتوما تمدوهم للسيبر يخدمه لكم اللي عنده واجد. سينو تحبوا تكتبوه ما نتوما احرار ما يقول لكمش علاش. مش بخيفار نتوما تخدموه تعرفوا خدمه يديكم طلعوا تصاور من جوجل تبلاصيوهم في باوربوينت تخدموا نتوما واش راكم حابين هكا تعبكم تتعبوا عليه. تما راح تحسوا كي راح تدو ديك النقطه راح تحس باللي كي تعبت فرحت نلت في التالي. دونك فوالا جو بريفير كي تتعبوا راح تخدموا راح مامتون تقراو راح تفهموا راح تتذكروا. جو بريفير كل واحد يخدموه هو ما يروحش يجيبوا لي واجد ولا يروح للسيبر يقول لي خدموه. ولا جو بريفير كل واحد يخدم ليكسبوزي تاعو في قلت لكم. وماشي لازم بيسي تليفون طلعوا الباوربوينت طلعوا الوورد تخدموا بهم عادي. انا خدمت بالتليفون ماشي بيسي محبوس على بيسي كل حاجه بالتليفون عادي يا با دو بروبليم. فهمتوا؟ دونك فوالا جو بريفير كون نتوما تخدموا نتوما تتعبوا عليه باش تحسوا تخدموا حاجه اللي تريحكم نتوما. داكور لي كولور بدلوا لي كولور كيما تحبوا ديروا الخط كيما تحبوا دونك كيما نتوما تحبوا. فوالا هذه هي بالنسبه كيفاش ندير اكسبوزي. بالنسبه لحاجات واحد اخرين جو سي با دونك كي نفكر اني نقول لكم. فوالا هذا ما كان. دونك انا وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنسونيش بجيم كومونتير سبسكرايب بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم صحاباتكم وتلقاو صفحتي على الانستغرام ماشي في صندوق الوصف في صندوق الوصف. دونك دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.